الو اختي، وييه والله العظيم. وصافي القرعة راه شديت الاولى وتعطيوني حتى الثالثه. صافي عرفتي مع خديت ديك النباله اللي قلت لك كدافعه فيها. ايوا صافي. ايوا راه السنة هي اللي كتخلص ستي القرعه. صافي كوني هانيه. ومال علاش جيت انايا اصلا؟ ولدي كاع ما كان باغيها نهار الاول. ايوا هادشي اللي كاين. يلا قطعي قطعي، بنت لي بحال جاية. سبحان الله العظيم، المراة اللي هي مراة ما مقابله مرايات، وانت الراجل مقابل ليا المراية. اجي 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 اجي، دخلي هنا وهضري. علاش كتهضري في الباب؟ مالك عاوتاني؟ ياك لاباس؟ ما مالي والو. داخله سخونة من الزنقة. ماك اخويا شحال كتغوت عليا الشكل وقتيني مالك؟ واش شفتي اش كتقولي مع الباب؟ بديتي كتدقي عليا تلوحي لي في المعاني. ورا المراية ديال العيالات من ولاو الرجال يتساقوا مع والله يهديك هاد المراة هادي. شو هاد البسطامه؟ ما فيه والو بسطامي، ما فيه والو. ريحي لها انت، ريحي لها، ريحي لها. لا هادي ديري لي داكشي ديالك. الشيء اللي عطاتني مغافتي. ما ديريش انا فيك نخدم على الراجل. كتشبتي بنادم في الزنقة، الشفاره هذا خاوي راه ما في والو. اجي ندير الفلوس دابا. نجمع فيها غير ال plaqueur ديالي. شنو دابا ما جبتي والو؟ ما عندي والو. ولاش خارجه؟ والمحل ما عطاني حتى ريال، ما قال لي عطاك حتى والو. السبت. زيد زيد، دخلي دخلي. خالتي. ما يقال والو، دخلي. مالك وليدي؟ انت مالي بلا كتجي تعصبك؟ ما عرفتش، جاي داخله في الباب قال لك كان قاد على قالت لك مقابل المراية. سيري دخلي. خالتي ما تنعصبوش، سمعي انا يلاه جاية شفت شنو كيتقاد في المراية، قلت لي انا كنخدم وانت مقابل المراية، واش اللي فيها العيب؟ ومالك اختي انا ولدي علاش ما يتقادش مع المراية؟ كي جاك؟ التصارى ديال الوالدة الشكل ولاش كتهضر؟ او انت مالك؟ دابا علاش قلت لك؟ دابا سير علاش ديال قلت لك؟ ديال البيت، دابا سير. علاش قلت لك؟ عطيها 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 عطيها. هكا حميده والله. زيدها عطيها. يلا والله الا قالت لك ولدي ما يشوفش المراية يشوفك عدتي. انوار، وانوار، يا ربي تصبرني. انوار انا معاك كنهضر. مش علاش كتفيقي فيا انا؟ ما فهمتش. كيفاش؟ انا عندي ما فهمتش انا. واش انت حماقيتي ولا مالك؟ اذا شتك ضاربه هاد الحطه اللي في غاده. لا حول ولا قوة الا بالله. كتسولني فين غاده؟ غادا نقلب على خدمة. ودابا اللي غادي يقلب على خدمة غيلبس هاد اللبس هذا بحال هكا، واش ما كتمرقيش؟ واش بغيتي نفرقع من امك عينك؟ واش انت حماقيتي؟ انت عا واحد ولا جوج الشارع. ثلاثة كتبغي تضرب. واش الضرب هو اللي زعما عندك شي حاجة ياك؟ اختي باغا تخدمي سيري ضربي شي سيف وضربي شي سلابه وسيري قلبي على راسك. نيت راه تحكينا في الدار هاد كاع مابقاش عندي انا باش نشري. ايوا سير اخويا عري على كتافك وسير تخدم، ماشي تصافتني انا نمشي نقلب على خدمة وتقول لي سيري مبهدله. راه ما مشيت مبهدله، راه حتى واحد ما يدخلني ياك. نخدم. انا ملي خدمت اش كديري انت؟ انا ما كنخدمش في الدار هاد. ياك. اللي غتخدموا انا غنبقى بخير مرتاح. وبالسلامه ولا والعافية. علاش مجوج بيا؟ نهار الاول حق لا عرفتي انا كنبغيك وكنموت عليك، انا نخدم ونتقاتل معاك، وخليتيني نغضب دارنا على قبلك انت. اختي هذيك هضره ودازت، انا بحال هكا ونقول ياك. لك كلمات وهاد الهضرة غتطبقيها، وهاد المرة الاخرى تخرجي فيها عينيك، عينيك غنتقبهم لك. ياك. انا اللي ضربي شي سيف وسيري قلبي على راسك، بقاي مقابله معايا انا. انا غنمشي بحال هكا. انا ما نحيد لك رجلك، بغيت ربي يطيرني. سيري انا راه الحايله النهار كامل وانا كندور، اي جارية معايا انا. دار كي دايرة يا ربي السلام. خالتي ملي الخوت كي دايرة؟ لاباس عليك؟ شي سنة كتخلي الباب محلول وتزيد. وي راه لقيتهم محلول ودخلت. وانت ما عندك شغل، ما عندك لا شقه لا مشقايه لا والو، عاد كتزرقي عندنا. وصافي ساليت وجيت نشوفك اخالتي. تي مالك؟ ايه يا فين ربي. مشات سنة؟ ايوا حنا قلنا لك سخرنا. عرفتي عارف لا خايفة عزيز يجي وما يلقاهاش، واليوم يعطيها شي دقه حتى هي. وتا هو عطاها الدقة. وعطا قتل الصباح وقتل العشية، انا الشيطان واحد شوية. مالك اختي تي بوكادو ديالها؟ انا خالتي عاد قلت لك راه ما قلت لك حتى شي حاجة، راه صوتكم كيتسمع ما عرفت فين. ايوا انت حيت كتدخل عندك ولا كتجي عندك تبقاي كت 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 كت، راه قالوا لي عاد كنخرج انا وكتسلتي تدخلي. واش من نيتك خالتي؟ والله ما كنقول حاجة، انا راه جيت نشوفكم وصافي. عاد كتجي عندنا تلاقي السلوكه، حاولت شي هذه مثلا تبدلت. وتبدلت خالتي راه بسيف ما تبدل، راه نتوما دايرين لها ديك الحالة راه حشومه. كيفاش حشومه؟ مالناش دايرين ليها. لا ما دايرين والو. ايوا راه حتى هي راهي في اخبارك اليوم، راه كاع ما خدمت شي يومين هذه ما خدماتش. داك مول المحل قال لك ما تصدق كيصلح ولا ما عرفتش وصافي كيدير. ملي ترتاح شوية من التماره ديال الزهرة ومن التماره ديال الدار والتماره ديال العصا. ياكي وترتاح اختي. وروح حنايا انت راه حنايا دايرين القرعة. ايوا انا دابا خصنا باش قلنا بغا يخلص ديال القرعة. دايرة ودابا باش تاخدي الذهب. ايوا شنو؟ مال علاش الناس علاش كيديروا القرعة؟ باش ياكلوها. وهي مسكينه. ايوا مالا هي عايشه معانا بخير وعلى خير، بحال كي كانت في دار عمها. تشقى بلا حتى حاجة. الله يا خالتي ما الله. دابا راه تجوج غدير وليدات. اللهم دار عمها ولا هاد الحالة اللي عايشه فيها. سيري قال لك دار عمها راه كانوا دايرين لها جمل عطشان جمل جيعان. سيري وانتم شنو تخدمي. دايرين لها؟ حنا ما دايرين لها حتى شي حاجة. اي مراة كتخدم كتعاون راجلها، فين كاين شي مشكل؟ تخدم تعاون راجلها وما تاكلش العصا. اختي اش غديري انتيا؟ ما عندك شغل سيري شقاي في محاك نوض كاع. أنا غادا بحالي سيري خالتي. سيري. إيه، كدرا كي داير عرفتي ما تزوجتيش باغا كاع عباد الله تبقى بايره بحالك. يا لطيف يا لطيف، هادي ما خصهاش تبقى تدخل عندي، هادي راه غدورها وغادي تنقضها. يا ربي شنو دارت فيك ليام، ضحكت ليك ولا ضحكت عليك، كنت حبيبي اول كلمة جدام. يا سنة يا سنة، فين هي هادي؟ اشكون في الكوزينة؟ هادو ايش هادي الكوزينة؟ مشي نشوف. سنة الله يا ربي الله، شقه في الزنقة وشقه في الدار والهضره والمعيور. الله ياخذ فيكم الحق. تما خدمتي اللي كنت خدامه صباح عطاني طاقة العصا ما خلاني تنمشي لها، عطاني شي مصيبة. الله يرحم. سنة وسنة هضوري عندي كندوي معاك. فين هي الوالدة؟ شي خويا هاد الشعر اللي كل مرة تجرني منه غنقطع مو غنقرعو، انا ما عندي ما ندير بيه. وجاوبيني على السؤال ديالي، الوالدة فين هي؟ نسولك عليها انت دايرها في جيبي، امك نهار كامل هي تطوطح من زنقه لزنقه، دايرة بحال الحكاكه شوف كدا. بحالك تعرف الوالدة، راه الوالدة هذيك ما تنسيش. وهذيك الارض المرا ولا باغا شي قتله اخرى. شوف اخويا انا عرفت سيدي ربي ما عطاوني تيساع، ندمت على النهار اللي جيت عندكم فيه، بعدوا مني فعطاوني تيساع، حجر العافية عطاوني تيساع، ومكرفسين عليا عباد الله، والخدمة في الزنقة والخدمة في الدار وتجي سكران. انت مالك راجل سكر وغم جيبك ما تسكرش عليا. راجل ونص ونشي النهار الاول شي اللي بغا يشينا كاع ما كنتش اش غنبغي فيك؟ اش غنبغي فيك؟ اش غنبغي بحال ويامك كتحبني راجل مسكب بحال سيد الرجال تاع شماته، نتسناني راه نخدم عليك، انت الدراع ما عندك بحال عيالك. اخر مرة تبقى تقول لي تبحيور، انا كنت منك سمعتي ولا لا؟ اخر مرة ما سمعتش داك شعيريني راجل ونص انا وانتي اصلا بينك وبين الرجل اشبر، بعد مني عطيني تسعة الله ياخذ فيك الحق، بعد مني بعد مني. اصلا علاش ما مشيتيش اليوم للخدمة؟ علاش مشيتيش للخدمة؟ حيت عندي راجل بحالك عطيني قطة العصا ما قادرة نحرك كتافي، اش غنمشي نطيب ليهم انا تما؟ شنو غنطيب لهم؟ ولا ما ضربشكش انا، شكون اللي ضربك؟ انا نضربك وما نخلي اللي ضربك. وراني مضروبة من عند الله ملي شتك وشت كمالتك وكملت امك، بعد مني وبعد مني وعطاك عباد الله، بعد مني عطاك عباد الله، عطيني تسعة عطاك. تبوحاطي شي انا بعد منك انا شحال فيك ديال التبوحات. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم امك، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم امك. صباح نهار عرفتكم فيه، الله ينعل بو الزواج، الله ينعل بو الزواج لا كان بحال ما هكا. وعلاش فاقصه ليا ولدي؟ هادي حتى هي بغاو يتحلوا لها العينين. طب ساره ماما كيفاش جيتي؟ بخير لاباس عليك؟ مالكي؟ ما شافك خوك؟ لا عرفتي من قبيلة الشمس وانا واقفة فيها ضرني راسي حتى شفتو خرج حبس جيت. والاخرى ما تزيدش عليها، لا ما تزيدش وراها في السوق. عليها. عندك تمشي تقولها لي. ما شافتك، عليك ما تكون شافتك. لا ما شافتني ما ما جيتيش انتي من طريق السوق؟ لا ما جيتش. ايوا صافي. خلوع على ميراك الدور. واش غنقول لك؟ كي دايرة امي لاباس عليك؟ وما لاباش عليا اختي، انت اللي بغيتي هادشي توليتي تدخلي عليا كي الشفار. مالك اختي على حالتك؟ صافي امي اللي كتاب راه كتاب، انا داك ولد الناس عايشه معاه بخير مرتاحة معاه والحمد لله راه خدام، حنا غاديين كندببوا مع الوقت. كدبي مع الوقت؟ ويلي ويلي هذاك الشيء، عينك باينين كتكذبي. شوفي انت اللي بغيتي هذاك تا هو يبغيو الناس، من طاعة الله طاح حبك على هذاك. وصافي امي انا راني بغيته، وتا هو راه قلت لك كيتعامل معايا مزيان ومعيشني بخير بلا ما تقلق عليا ميمتي، انا بغيت رضاتك. شوفي يا فاطمة الزهراء اش من رضاتي؟ انت هزيتي صاكك ومشيتي تسلتي ومشيتي عنده، لا شال لا مرشال، ما درتي عرس ما درتي حتى حاجة. قال لي لا عادة لا عواده. وصافي ميمتي بلا ما تبقاي تأنبي ليا في ضميري، راه قلبي طيب. دابا انا جيت نشوفك راني توحشتك، انا ما بغيتكش تبقاي تغوتي عليا ولا تعصبي عليا. انا نجيب اختي من الاخر، عرفتي خوك حالف بالحلوف القاسي، ما تدخليش للدار الا قال لك لا مات تيموت عاد تجي. انت طلبي طلبي، انا تنبقى نمشي عندكم وتجيو عندي. ياك اختي وتجيبيه لينا تا هو ولي مكسر لينا هنا. شوفي ياه، جمعي راسك، مني درتي داك القرار قدي بيه. انا ما نقول، ما تقوليش ليا دوي معاه، عرفتي كنجبدك كيولي يغوت ويكشكش. صافي امي مزيان. ضحكي فيا هذيك خيتي تا هي، ويلي على وليدي ولا تا هي تضحك عليك. كيفاش كتعامل معاك مزيان؟ شوفي خليني مني ليها، ماشي سوقك انت، عارفاني انايا فران وقالت بحومه، انا كاع ما نعقل عليها، ماشي جايباها من انا ما قلت لك امي والو، انا بغيتها تكوني وتهلا عارف راسك انت، انت اللي درتي الدل، ما هي راه جات بالشان والمرشان، انت باش مشيتي يا ويلي ويلي على غدايتي فقصيني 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 تضرني هذا في يدي. هاي هاي تبارك الله وصل عندي. ماشي شريتي وسوقك درت القرعة معاوناني فيها مرت ولدي يا خويتي. ياك؟ اي مرا حديديه ماشي بحالك. ايوا الله يخطيكم لبعضياتكم. عطينا بعضياتنا. شوفي انت درتي الدل، اللي مشى مدلول كيبقى مدلول. صافي امي جيت طليت عليك ندمت. سيري بحالاتك. الله يلا ها الاول قلت لك دوزت جلسي ديري الشان والمرشال ولا تجي تسلت عليا، انا خصني نبدل اختي داك الساروت. والوالدة جاية مسخسخه المحل عاد سالا باش تاخذي فلوس القرعة. ايوا واش غادي ندير خويا؟ راه حيت هي كتجي واقيلا ولات كتخليهم عند خمسة، كطلع خمسة تعطيها الفلوس وتدخل تقول لك هادشي اللي جاب الله. ياه ويه ما عرفتش تجي للدار وتعطيك لها شي محنة وانا نهز على كاري. هاك اخويا دابا بيجامات كنقلب فيهم البيع. ياك اختي الوالدة، اي بيجامات جداد وانا كنقلب فيهم البيع كنبيعهم للعيالات. حتى حاجة ما خسارة فيك الوالدة. ويه والله العظيم. شي غنقول لك حتى هي بعدا انا عييت اصلا بغيت نكون معاك. الله يسمعنا. شوية اخبارك. خفف يدك على الدريه دابا. مالك؟ طاجو تخلينا بان انا بعدا العيالات يقتلوني في العصار. ولاش كندير لها انا الوالدة؟ راه ما كندير لها والو انا. كدير لها والو كتصلحها. هي اللي كتبغي كتبدا تخرج فيا عينيها الوالدة وكتبدا ها كنهضر معاك كتبدا تخرج في عينيها. في والدي. واش نبقى نشوفها واش ندصر علينا الوالدة بيني وبينك؟ حتى راه عندك اختك. وصافي دابا جاب اختي الهضرة الوالدة. هي عيطت تاع ارحمها ارحمها وخلاتو لي تجي عندي. والده ما الرحمة ما والو، ساجيك الشوا اللي دارت لينا في الدرب مشات هربات مع داك الشمكان، بقى يجبدها ليا اخر مرة الوالدة. وشوف وليدي صافي غلطة الصغر، باقا صغيرة وما عارفاش، ايوا تا هو يغواها ايوا بغاتو صافي ما عندي ما ندير. حتى انا راه بعض المرات في المجمع يجبدوها العيالات ندير راسي كاع ما سمعت. والده هذيك ما تشوفني ما نشوفها حتى نهار مول الامانة يدي امانته وياك شي نهار تجيبها ليا الدار. صافي وليدي الله يمشي. انا وصيتك، انا دابا سمعت سميتو ونبدا نترعد. صافي ونرجعوا لموضوعنا. سناء راه ما الله يرضي عليك متبقاش تضربها، خلي خويا انا كتخلص ليا القرعة شريت بها الذهب، هزانه كتشقى علينا واه لا اله الا الوالد الله. راك عارف انت انا ما بغيتش ندصر عليا هادشي اللي كاين. راه اما هي راك عارفه انت هي عزيزه عليا الوالد. حتى انا راه بعض المرات كنحن فيها، بعض المرات كنوض ليها كنشوفها بدات كدير، ولكن ما كاينش اللي كيخلوض علينا قد هذيك خمسة. ياك شحال حصلتي انت؟ ما حصلتش ولكن كتطلع حتى تهبط حتى المرة ملي بانت لي تحتت. انا المهم بانت لي راه قلت لك شحال من مرة خمسة، بانت لي درويشه وداخله سوق راسها عزيزه عليا انا والله. انا راه عارفه كنت عاجباك هذيك خمسة شحال. لا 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 والو اش كتقولي دابا؟ انا مولا وليدات مجوج دابا. مولا وليدات. الله يهديك الوالد. وخويا حتى هي مرة كنتي كتمشي لل marché، شفتك ما كتمشي لا marché لا والو. لا غنمشي غندير في البال الوالد، راك صافي كل سيمانه راك عارف. امتى غتمشي لل marché؟ غنمشي دابا. تولي ما عطيش صافي، بريال. نفس المشكل. يلا انا طيب. تبقاي معايا انت هذيك هي الدنيا وما فيها. الله يرضي عليك الله يطول في عمرك يا الوالد. ربي تخلي لي وليدي يا امين سيدي يا ربي الوالد. والفرحه حتى تمشي وليد ولا بنيه ناري انت ما كنتش تكون غاديش تولد. ولا فكرت في هذا ال plan ان شاء الله الوالد ان شاء الله ان شاء الله. يلا كتفكر. يلا زيد يلا الوالد. زيد ولدي زيد. يا خمسة العصا بالليل والعصا بالنهار وتماره في الزنقة وتماره في الدار، ومن يجيب شي جدريه يديها لي يمشي يخسرها مع الشميت في الشرابات. حيت بارد الكتاف عفت الرجال شماتها حتى طحتي على زنافرك. اختي انا ما طحتش على زنافري، هي اللي تما تجي تجري عليا شاداني عند عمي قالت لك نتهلا فيك ما نخصك معايا حتى خير، بحال انا كان خاصني شي خير مع عمي، داكشي اللي كنديرو في الدار عندها راه كنديرو عنده. عرفتي ديك النهار جيت عندك جدات ليا بخالا عاد ريشني باز لك اختي، انا راه درت فيها نكذب عليك. ما قالوش لي راك جيتي. ويلي اش دارت ليا ما عرفتي شنو قلت لها راه حشومه معدين عليها كذا، قالت لك لا ويا راه عايشه معززه مكرمة سبحان الله. حقنا قالت لي عمرها باقا نلقاها في داري. حولها وليتي دويتي عليا. واش انت اختي بغيت غنفهم حاجة وحده، هاد النوعية ديال هاد الناس كيفاش بغا ربي يسهلهم على ولادهم وهما مكرفسين على بنات الناس. سمحي لي اللي كيتعدى على شي بنت ناس كيجيب الله ما يتعدى لي على ولادو. وتتقول لك كيقول لك بنتي ما عندهاش الزهر. اش من ما عندهاش الزهر وباز لك اختي. والبنت هربات ومشات لاسبانيا مع داك خاينه. شنو هي؟ ضحكتينا صاحبتي. شكون هي اللي هربات ومشات لاسبانيا؟ واش كدوخي على راسك ولا كدوخي عليا؟ واختي هادشي انا اللي سمعت، كاع الناس في راسهم ان بنتها مشات لاسبانيا مع داك خاينه. واجي نعاود لك لاله مولاتي بنتها فين كاينه. بنتها هذاك اللي هربات معاه تا هو راه واحد كيشد يعطيها قطة العصا، ينسيها بقتله وينعسها بقتله. ونزيدك واحد القضية، هي راه ما كاينه لا في اسبانيا لا والو، راه ساكنة غير في شي بلاصة هنايا، راه مخرج فيها المرار، عرفتي المرار مخرجوا فيها. علاش نقول لك انا داكشي اللي كيديروا ليا ولدها داكشي اللي مطبقوه هذاك خاينه على بنتها. ولكن بيني وبينك هذاك الولد بغي نقول سير الله يعطيك الصحة، كياخذ ليا حقي. واخا فاطمة الزهراء ما دارت لي حتى شي حاجة، ما غنبغيش لها الاذية، ولكن راه ذنوبي كيخرجوا في بنتها والله يسر. والصراحة اختي كما تدين وتدان، ملي كتعدى عليك انت هي ولدها، رجا الله ما تعدى لا على بنتها، ولكن سرها الصراحة. حسبي الله ونعم الوكيل فيها، وانا والله ما غنسمح لها الا شي الا بقيت بحماق كاش نهار غادي نصفي عليها ولا غنقتلها ولا نقتل ولدها، ننسى شي حاجة ونشير عليها بها الراس. لا اختي ما كتسطيتي دوزي خريامك في الحباسات، خلاها منها لمولاها، ودابا واحد النهار الله غادي يفرج عليك، عا صبري وسقاي. ايوا هادشي اللي كاين، هادشي اللي كنتمنى من الله سبحانه وتعالى، الصبر ديالي ما يمشيش ليا هكاك. واختي دابا بالك خلينا نعمر لك الساتاي. كيفاش تبرد تعمر لي برتتي بحال والله تيندموني. سمعي راه سمعي راه كدق عليك، نوضي نوضي يعرفوني عندك غيحيدوا. الله يا اختي الله صافي بركي بركي. شوفي واش معايا. حتى هي ولات جات تورينا اش نديرو. وليدي وليده، انت ما كارسه راسك تهضري بحال شي مسطيه لاباس. والو ما كاين حتى شي حاجة. ديك خمسة هي كتجي تعصبني يخ، المرة لقيتها هنا جري عليها. مسكينه ظريفة الوالدة، راك عارفه عزيزه عليا. راه كدور سنة كتجبد لها في ودنيها. حتى لا بالعكس، لا ما كاينش بالعكس. تهضر ولا ما دير، يلاه انا عارفه الوالدة. دابا نعقلك دابا ما سمعتي هادشي؟ ايوا قالت لك ويلي ومالكم مسكينه وكضربوها وكديروا لها. المهم انت اش بغيتي؟ دجاجك جاي بزاف. وليده باش ستريف الله، عارضين عليا الدراري ما نشطوا اليوم، راك إيه. عارفه ما عندي تشريه. وخويا تتشوف سنة انا اش عندي؟ انا راه انا جالسة بحالي بحالك، انت جالس وانا جالسة، اش عندنا؟ ديك راه غنشوف الوالدة عطا شي قتله عاوتاني، حتى هي مشات ريحات، شكون عطاني فلوس انا؟ ايوا راه مول المحل كيصلح، اش بغيتي؟ خصها تقلب ثاني على خدمة. شوف حتى راه كان راه مول المحل كيصلح ولا شي، لا، راه راه دزت داز. النهار بان ليه. لا دزت انايا كيجلج. ولا كيجلج. ما كذبات لا ما زعما. كذباتش، ولكن انت خصك تقلب لها على شي خدمة، خصك تجلس. ولا الا جلست انا جالسة وانت جالس، وشكون اللي بغى يصير علينا؟ صافي نشوف ليه واحد السمسار ونقول ليه خدم الوالدة. اللي بغى يخدمها في انت الدار. على ظهر الوالد شنو درتي؟ ايوا على ظهرها مالها، حتى هي باركه واكله شاربه مخشيه، عرفتي كانت في دار عمها مسكينه راه كان دايرة اكثر من خدامه كاع. صافي المهم راه جات هنا راه دابا راه مرت الراجل، لا تلقى بحالك عزيز احسن مني، مازال انا كنضربو ونخلي اللي يضربو، شي واحد اخر يضربو ويعذبو ويجري على الزنقة. قال لك الراس المغطي بحال راس العريان. بصح الوالد وشنو هو دابا الوالد ما دير معايا والو. وسير عس عليها، سير عس عليها برا، راه مشات تسخر تما القطع حدا الباب لتحت. ماش مشات تسخر؟ وراه شي ساعة وهي تدور، وقال مشات تقلب على خدمة وما كتبغاش تقول لي. الوالدة تلادي لا ما خاصهاش تبقى تخرج لراسها. وحكم اخويا حكم. والوالدة راه نولي قاتله ولا شي لعيبة، شي دابا التصارى هادي الساعة دابا مشات تسخر دابا الساعة. وتقتل اخويا، شكون اللي بغى يخلص ليا القرعة؟ اسكت لما جاوني العيالات انايا ندفوني. وسير سير سير عس عليها لتحت. انا غادي عند الوالد على مشاكل هنا وراه بزاف ساعة الوالد. سير اخويا عس عليها. هايلة هادي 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 رجليها بداو يخرجوا الشواري، خاصها شي قتله نيت. ويلي عباد الله، ما كاينه شاريه بزباله الفلوس وغا كريدي باقا انت ما كملتهاش وشابع عليا. انا هاد الحوايج كون غنطلع عند 5 الصراحة، ما غاديش نصبنهم بيديا، نطلع عند 5 تصبن ليا كل مرة نطلع عليها شوية، ما كاين لاش اختي نصبنهم بيديا. شنو مسطين هادو؟ واش جايبين لنا حمار طاحونه هنايا؟ سالا شكون باقا تهضري؟ باقا ما صبنتيش. باش غنصبن خرجوا ولدك مع الماكينة، راه غنطلع عند 5 نصبن عندها. اويلي لا طلعي عند 5 بغيتي تشوهينا كاع الجيران يعرفونا حنايا ما عندناش الماكينة ديال الصابون. اختي لا مزيانه هاد القضية تشوينا، انا ولدك منين باع الماكينة ما شوهناش. ايوا صافي مسكين تحزوا. لا هذاك مسكين وانا اللي غنطلع عند جارتي نصبن عندها مسكين، حرام عليك والله الا حرام. ودابا صافي شوفي غتجبدي الباني وغتصبنيهم بيدك. اويلي على الطلعات 5 تمشي تقولها في الجريدة اليوم. لا ولدك دارها مدرك. شوفي الله يرحم لك الوالدين، الجيران ما تدخليهمش ليا في المشاكل ديالنا. ولدي راه تحز باع الماكينة راه دارو هادي. ولدك تحز غيدير العملية على الكلاوي. تحفظ اختي. لا حفظوا اخالتي راه بزاف بزاف. شكون كتعايرني في ولدي؟ شوفي غديري البانيو، غديري البانيو وغتصبنيهم. راك اصلا انت كنتي مولفه في دار عمك تصبني بالبانيو. ايوا لا انا كنت موالفه كنصبر في البانيو، ولكن ملي جيت لعندكم هنا ايوا اختي راني شريت الماكينة بحال لياتي، بغيت ندير داري ونقاد محالي، ساعة ما لقيتش معامن. ايوا اختي شوفي، ما تبقاي تجبدي لينا في المواويل ديالك، غتصبنيهم في البانيو، هي غتصبنيهم في البانيو. بغيت غنسولك، اييه. واش ما عندكش البنات؟ عادي بنتي الحمد لله، خدات سيد الرجالة مقود ومشتكد وبخير وصابره حتى هي. ايوا دي معاك هاد الكلمة هادي، والله ما تهليتي في بنات الناس لا جاب لك الله شي واحد يتهلا لك في بنتك. انا نقول لك كما تديني تدان. كتعايري فاطمة الزهراء. انا ما كنعايرش. مسكينه، انا ما تنبيني. كتجبدك عا بالخير. انا ما بيني وبين فاطمة الزهراء غير الخير والاحسان. انا تندوي معاك دارت داك المشكل ومشات، الله يدير لها شي تاويل حتى هي. المهم بعدا الراجل مهلي فيها وراها في اسبانيا. ايوا واخا في اسبانيا، حتى انا راه كاينه في اسكتلندا. سيري الله يعاونك. ايوا باش كنت غادي تعايري معايا. انا ما كنعايركش، انا علاش؟ كنقول لك خالتي كتكرفسوا عليا، وهذا الشيء راه ما يبغي لا ربي لا عبدو، حسبي الله ونعم الوكيل فيك وفي ولدك. دابا انا كنتكرفس عليك. ما كتكرفسيش عليا، واش دابا دي ودابا عاد نقول لك كتكرفس عليك وجات. وبغيت غنعرف واش شي بنادم ولا كلمة اللي عضاني في ودني. ويلي عضاني في ودني، من هادي شدت الجعره، حسبي الله ونعم الوكيل. والله ما غنصبنوا بيدي، غنطلع عند خمسة، واللي بغيتو ديروه ديروه. يلا حتى انا ما نصبنيش. بشار كبير، شي باغا دابا عاقده نغوباش ولا شنو؟ انور بعد مني، انا مابقيتش قاده على المشاكل. كيفاش بعد مني مابقاش قاده على المشاكل؟ مالك؟ دابا شو عجباتك حالتي بحال هكا؟ عا قول لي دابا غنبقاو جالسين ناكلو الحجر؟ انا ما مشيتش للخدمة، بغيتي نتشوه انا مع صحاباتي بحال هكا. كيفاش ما مشيتيش للخدمة؟ ما فهمتش علاش ما مشيتيش للخدمة. يا ويلي انا مشيت للخدمة بحال هكا بهاد الحالة هادي، الدراري تضحكوا عليا في المعمل. شو ولا درت معاك المزيان، راه وليتي زوينة بعد بهاديك الضربة على بالك. ويلي استغفر الله العظيم، بما محزمه انا. سير اخويا خدم، سير اخويا قلب على خدمة، عمل فوق التفرعيس كامل وفوق الجهد كامل، سير اخويا حطو في الخدمة. ماشي انا ما غنخدمش، هادشي اللي غتخدمي شي اليوم راه غندوزو، غدا بلا ما نجي نلقاك مريحه ولا. ياك؟ انا كنقول لك هادشي فاش حادث عاد الهضرة الحارة جميلنا فيها، شي حاجة اخرى ما كايناش. واش بغيتيني نفرق عليك العين الاخرى ولا شنو؟ حيت انت كتفقصني ضروري غنجاوبك بحال هكا. انا كنقول لك خدمتك كثير، انا راه جيبي خاوي، انا شوية جيبك غنبدا نبيع خاوي. في هاد المخاد هادو والسداد هاد. شوف نقول لك، انا هاد المخارج اللي شتيهم هنا راه بزاف باش درتهم، راه ما شتيهمش معاك من داركم. شوفي اللي ديالك راه ديالي باش تعرفي. ياك؟ شكون بحالك سكنك في بيت، شو كيدير؟ شوف شو حالتي؟ يلمع. باص. تحلمي بيه، تحلمي بيه هاد البيت هذا. سير بلا ما نبقى داوي، بلا ما نبقى تعصب فيا انوار. الله يا يرحم بس سمعي الوالدين، دابا ما دبري عليا، انا تعصب راه ما عندي والو، باغي نمشي نشرب القهوة. فيا. ياك ندبر عليك منين؟ واش انا خدامه؟ قلت لك انا ما خدمتش ما تخلصتش. غنولي غادي عليك الحبس، عرفتي اش غديري؟ هاي هادي غدير غنبيع. هايدي بعدي عليا التريكه كي دايرة. بصح كل مهمتي قالتها ليا، كانت تقولها لي، كتقول يا بنيتي تبعي لي يبكيك ما تبعي لي ضحكك، كملي ضحكك يضحك عليك. شحال هو باك الحب نبغيه وتبغيك الجرحى فاطمة الزهراء، ما سمعتيش كلمة الوالدين. ويلي استغفر الله، اش درت مهمتي، اش درت؟ خويا. اهلا. كي داير؟ لاباس لاباس عليك؟ بخير. يلاه جاية. الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. انتيش كتشدي القوة. شي جبت. اجي انت باغي كتشرنس. مالك؟ شو ديك الحالة دايرين لك السيدة، حرام عليكم اصاحبي. خلصه. نعم. عارفه راسك عزيزه عليا. راه انا كنموت على راك خويا. ما نقدرش نخسر لك خاطرك. راه عارف. ما تبقايش تدخلي بيناتنا. دابا انا راه دويت معاك، راه على اساس ان الناس كلها كتفرج اصاحبي. حشوم. واش دابا بيني وبين نخسر خاطر لامي؟ ولكن واش تخسر خاطر امك ولا مسكينه تفضل عطا قاتله الصباح وقاتله العشية؟ راه هي اللي كتبغي. ولا اش غندير لها؟ كنقول لها شي حاجة كتبدا تخرج فيها عينيها. ولا راه انت ما كتعرفش لها، والله جات انا درويشه وبنت الناس. ما قلتش لك انا قبيح، راه درويش، ولكن هي كدير لي شي حوايج كيعصبوني وشاده لي السكريه والوالدة. ويلي عرفتي ماما جيت عند ديك النهار بغيت نشوفكم، قال لي عاد شديت ريشني. شكون؟ امك. ما قلتيهاش ليا. واش راك عارف انت نجي منك انا على قبل الوالد حيت عزيزه عليا. راسي عزيزه عليك، ولكن انت داير عقلك، الله يرضي عليك. ويكون خير ان شاء الله. صافي. المهم اخر مرة تبقى تجيب معايا هذا الموضوع. وانا خمسة. راه حيت انا عزيزه عليا وانت عزيز عليا، وهي اختي، هي اختي وانت خويا، صافي فهمتي. كنبغي ندخل بيناتكم، ما كنبغيش بغيت ندخل تريني شي معاك. combat. اوه. وتمشيو هذا لل terrain. شتي la salle وندير شي combat انا وياك. ويلي انا وليك درنا شي combat ما نعاودش، كيولي يطيح كثر من ما النايض. نقدرش نضربك انا خمسة. ولا ماشي مشكل. آه؟ عادي، هذيك l'entraînement. l'entraînement. اما شي حاجة اخرى ما المهم ان كايناش. شاء الله ليا في راسك انت تهلا في ويكون راسك. خير ان شاء الله. وصافي دير عقلك. بس ياك بغيت نسولك حد. نعم. ياك ما جاتش تشكاش عليك ولا شي حاجه؟ على تشكيت. قولي الصراحه. ما تشكاتش عليا، ما تشكيت عليها، انا راه غير سمعت داكشي وزيد دويت. او داكشي كيتسمع. كنت سمعت الزنقة. حلفي بالله. اخباركم جايبه الغادي والبادي. واش بصح؟ واش انا عارفني نكذب عليك؟ كنت انا كنبقاو نغوش وياك. وقولها لك. صافي خنسه. انت هو انت حيد. ساعة سعيدة. يلا سير. الله يحفظك ليا. والله الا عزيزه عليا الخنسه هذه، كون شي وحده اخرى جبدت لي المدام نضربها بشي direct، كاين ماشي مشكل. الله يا ربي الله. فين الساعة فين وصلت بك الايام؟ وليتي تجي في الدروجات عند عباد الله، ولكن ماشي مشكل، الحمد لله خدمة شريفة، ما كنديرش شي حاجة خايبة، الحمد لله. حمدتك يا ربي وشكرتك. راه هي ميمتي حتى هي كدير الغلط، قال لك كما تدين تدان، كيف ما كتعامل مع بنت الناس حتى انا كنتكرفص وكنتعذب وكنتمحن، واخا هي ما في خبرها شي حاجة، كندوز العذاب والحمد لله، الحمد لله على كل حال. حمدتك يا ربي وشكرتك يا ربي، تهدي يا ربي، تهدي انوار عليا. انا بغيت زعما خليتك حيت كنبغيك وبغيت نعيش معاك حياتي، وانت مكرفصني بحال هكا، ما عرفتيش بقيمتي، ولكن الدنيا دواره، دابا ربي يفرجها. حرف ميمتي وكتعدي هذيك البنت عايشه انا. الحمد لله كان الدروجات قبل ما يتم انا وعطيت عطلات وشي ناخذ بكريه من تاني. ايوا واش غنقول لك بنت بويا، والله الا اليوم جيتي فوجتيها عليا، نضل بوحدي، عرفتي مرت ولدي تخرج، ولدي يخرج وانا نبقى هنايا. واش غنقول لك، الوحدانية قتلتني. واش غديري اختي، هذا هو حال الدنيا، راه وليداتنا كيكبروا وحنا كتكبر معاهم الوقت والحياة. قولي كتكبر الهم. واش غديري اختي، راه حال الدنيا. تفضل الصحراء حتى هي خوات عليا الدار وبقيت عاد بوحدي. واش تسحابي؟ ايوا هذا ما كان. الله يعطينا على الصحيحة. امين اخويتي امين. ايوا مع هي فاطمة الزهراء مشات سافرتي وراجلها مشاو لاسبانيا. اسبانيا؟ وفين جات بنت مهمتي هاد اسبانيا؟ اسبانيا مورا طنجه بيناتهم على البحر، حيت هو دابا عزيز عليه يخرج وداك الشيء، وكيدوزو دابا في شهر العسل. شهر العسل، ايوا مزيانه بنت بويا، مع السمن مع العسل. خيره بنت بويا. مزيان. وبغيت نسولك بنت بويا. سولي. انت اللي ما عرضتي علينا في العرس، علاش؟ واش غنقول لك جميلة اختي، كاع ما تفقعي عليا. دابا عاد الدري شاف الدريه مات عليها، حيت هو جا من اسبانيا مات عليها. ايوا صافي قالت لك ما بغيت لا عرس لا والو، بحق شرا لها الذهب، جاية شي تقريبا شي 3 كيلو ديال الذهب اللي شرا لها. والله يا خوتي الله، الذهب كله شرا لها. عرفتي فاطمة الزهراء ولا ملي كتمشي مثقلة الذهب. وداك الشيء علاش انايا قلت صافي مني بغاتو داك الشيء ونديرو لها، شرا لها الذهب وشرا لها داك الشيء وغادا تسافر حيت خصو يديها. هذا داك الشيء اللي كاين. كاين يا بنت بويا، هذاك وجهك ولا كفاه؟ مالك كتدوي على خويتك؟ مالك كيفاش مالك؟ انا ديك النهار لقيت بنتك كتجي في الولاد، كتجي في شي دروج، كل نهار دير لهم النوبة. بنتي لا ويلي اخوتي ما بقيتيش تشوفي راه شابت لك. سير اخويتي سير، هي انا كنكذب وليت ما نشوفش، ما عرفتش. هي في الدروج كتشد في الدروج لهي بعيدة في شي بلاصة، المهم شاده الدروج وصافي. وانت اختي شتي بنتي، ياك انت ما كتشوفيش، شتي على بنتي تحلوا لك العينين على بنتي. شفتها بنتي جات من اسبانيا دير الدروجات. سير اختي سير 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 دابا كنت باغا تشربي اتاي ولا لا؟ اودي ما بغيت لا اتاي لا والو، حيدي عليا من الكذوب. واش اختك؟ واش انا بنتك ما كنعرفهاش؟ ها عرفتي حيت بنتي زينة دايرة الذهوبات. سيري بحالها دايرة الذهوبات، دايرة الذهوبات ودايره كلشي. وفما كنتي دابا شنو جايبه باغا تضاربي ولا شنو؟ ما نضاربش، بغيت غير تكذبي. وصافي اختي انا غنوض نجيب لك شي فقاصات فقصتيني. سيري سيري اختي سيري. قالت لك دايرة الذهوبات ومشات لاسبانيا، وهي راه شاده الدروج درجه تنسيك في درجه، كان مريم تكيه في الدروج تجفف. سيري اخوتي سيري حاولي البلا. قول لي اخويا انور، قالوا لي راك تزوجت يا صاحبي، شافي بلي خوك راه باغي يتزوج. خلي على الله وصافي يا خويا والله. ويلي يا خويا دبرت على وحده كاينه spéciale، كنقول لك d'origine، كتلصق ما كتطلقش. شنقول لك اخويا، انت هادشي اللي قلتي دابا هو اللي كمل راسي صاحبي، شحال طيح مع شي وحده خايبة باش كنراك في الحياة الزوجية. انت ولكن ما تخافش، خوك ناضي، خوك مدوز على العذاب كنقول لك. واش عندكم شي مشاكل ولا شنو؟ ترى هي عندها المشاكل، راه انا بخير انا. ومالك فين كنتي كتشوف مع الاول كانوا عينك مزودين؟ ما عرفتش اخويا. باينة كان ساحر كان عفريت، عارف كنتي كترطع. نقول لك اصاحبي كتشوف خو دبرت على بلاد ماشي شي كوبرا كنقول لك في الغيث. واش غنقول لك، وا سلكها سلكها وصافي، ما عندك ما غدير، ما شوف شوف ما توصلش لهاديك المحكمة، غتولي في المشاكل. توصل للمحكمة، توصل للبوليس، توصل للمقاطعة، فين ما بغات توصل توصل. انا ما خاسر والو، راه هي اللي كتصرف، زعما كتسحب انا غنصرف. ويلي كدوخ ولا كتقول لي مالك؟ كل نهار ما خدام ما والو، باش كتوكل على حجر. الراحة وراه هي توكلنا، مالي اللي جاية عندي انا. هاني ماشي مشكل، غادي باني وصافي، هي اللي خدامه. ضروري انت كتاكل وتشرب. انا كنديباني انا. انت شكون بحالك؟ ترى هو القايد صاحبي، انا كون بحالك انا كون انا عايش بخير كاع ما نتقلق كاع، خلاص بقيت نقول. خويا النصيحة اللي نقول لك، ما عندك ما دير بالزواج اخويا. اخويا دير عليك اروح حمراء من شحال هادي، اصلا ما كاين لا فهمت على المشاكل وصداع الراس ما كاينلاش. المهم خويا علاش نشربوا شي قهوة نيش ونكملوا الموضوع ديالنا ونتفرجوا في الماتش. قدم ديك القهوة خويا شبعانه دريات، بقيت بغيت نشوف الدريات، غنديك واحد القهوة فيها تشرف. شرف مشينا وحنا شرف اصلا. وبلاتي من انا واقفة حدا الباب بحالك ما عندك ما يدار. ما غاده شوفي السلام هذا، شوفي ما كيف ندخل. شوفي عمك مات في العروبية. عمي مات؟ عمك وين مات. عمي مات؟ خلى لك شله اراضي، خاصك ضروري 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 تمشي معايا رجل على رجلك حتى البلاد. فاش انت مات عمي؟ انت مات؟ مات البارح والمرتك ما بقاتش عندنا، العنوان اللي خليتي لينا جيت دقيت عليك فيه، انا قلتها لك. شوف اش خلى لي كلشي، خلى لك كاع داكشي اللي عندك كتبوا لك الله يا عمي، الله الله يا عمي. يلا وجدي راسك حتى البلاد وبكي، وجدي راسك يلا. اش نقول لك انا ما نقدر نقول لهم والو، الا شافوك غيبقاو شادين معايا ضد سيري تنلحق عليك. يلا ما تعطليش، هنتسناك ما تعطليش. يلا سير. الله يا عمي الله، لمن خليتيني لهاد العديان هادو، لمن واخا خليتي لي الفلوس، اش عندي بالفلوس بلا بيك؟ انت كنتي حي وما مكرفسين عليا، ما بغا يعرفوك من انت دابا غيقتلوني والله تا غيقتلوني. نمشي. تعالي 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 يا الحبيبة، تعالي يا الغزالة يا انا بارك براسك طافية والله، عمك كان عزيز عليا. سمحي لي انا ما خليناك ذاك النهار تمشي تشوفي. دابا غتخليوني نمشي؟ ضروري غنمشيو معاك حنايا، ضروري غنمشيو معاك. انت معاك الوالد والسيري تشويه. وانت والد انا الزوجة زوجة بها. صافي سيدي انا نمشي معاك، انا نمشيو نديرو الواجب ونعزيو وهادشي. صافي ما تبكيش ما تبكيش السنة، قطعت لي في قلبي الوالدة. تعالى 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 تعالى. شوفي كنواعدك غندخلك 4 المرات في القرعة 4. صافي سالي. انا كنقول عمي ما تجي كتقول لي القرعة. ويلا انا غنمشي، يلا حوايجك سيري. واش تسطيتي؟ خويا انا مضروب على القرعة، سمح ولا لي. واش عمي يلا ما تجي برك انا غندخلك 4 انا القرعات. مضروب على القرعة، غتجي الفلوس الريش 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 الريش. عزيز انا جاي انا جاي. سير. وهادي قال لي خدمة نقية، ايوا دابا عاد غادا نعيشوا حياة. نمشي خصني انا نبكي معاه شوية. ديالي حبيبي ديالي، يا اختي عطا عمك يا اختي كلشي يشوفك. شي الوالدة طلع عليها السر هادشي كي ولات. ايوا راه هي زينة كان خاصها على الفلوس. الوالدة هادي هي الثاني اللي شفت انا النهار الاول وعيني خرجوا عليها. والو الوالدة. ولدي راه يحماق يا عليك. سلام. اش كنبان لكم انا دايرة السكاته؟ لا حاشا واش حنا دابا قلنا لك شي حاجة؟ لا لا نيت نوضي صايبي ليا الباب غنوضي. يا اختي ولا تهضر بالفرنسي. ايه تعلمت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء ان الله. شاء الله. خلطوا لي نهضر معاك. اختي. صلوا على النبي. الله على زين الصلاة الزين. والسلام. راه انايا راه ماشي كنت خايفة منكم ولا شنو كيصحاب ليكم، انا راه غير ما كنتش باغا نرجع للعروبيه وكنت صابره على الدل ديالك انت وياه. وشي تا دابا نهار اللي شديت الفلوس راه في امكاني انني نمشي لاحسن بلاصة نجلس فيها. والسلام. ولكن كيقول لك واحد المثال، الراس مغطي ماشي بحال العريان. واخا ولدك شماته ماشي راجل، كان كيتكرفس عليا وكان كيضربني. سمعي، انا كنت كندير هذاك الشيء راه حيت كنت كنبغيك، وكيخاف راه ما يضربك عليك. غير اللي كيبغيك. انا كنت كنخاف عليك. لا خويا، راه ما كيضربك غير اللي مستحمرك هو اللي لا. كيضربك. لا لا، قال لك تبع المبكي كتبع المضحك. في المعقول. من فم في الوالدة. المعقول، ماشي في التفاهة. كان يمشي يهز ليا مصوره 30 درهم يداري يمشي يشراها ماحيه. صافي تاتي المسامح. ماحيه. كتمد وماحيه. دابا هادشي جبتي لي لحمي بورش، دابا عندنا من صافي. ودابا سمعوا، انا كيف قلت لكم راه فيا ما نمشي لاحسن بلاصة ما نعقلش عليكم، ولكن ملي مات عمي صافي راه ما ليا حتى شي واحد، راه نتوما اللي عندي. ويلي. انا عمك انا. انا كلشي. ولكن بشرط غتجمعوا راسكم معايا وتوقدوا. حنا موقدين. انت سنة. راه ماشي باش نفهمك واحد القضية، راه الفلوس عندي انا ماشي عندكم، وكلشي غيبقى عندي. انت سمعي سمعي، اش قلت لك الوالدة؟ انا قولي لها اش قلت لك، ديك ال plan اللي قلت لك، قلت لها انا نتبدل على قبل. بغيتي تبدل مرحبا قدام امك، ما بغيتيش تبدل غادي تولي بحالك بحال ديك الفازة تم. لا صافي صافي. انا نقول لك ما نوصلوش دابا لهاد قولي الشيء. حاجة اخرى يا اختي. انا خالتي راه واخا كنت كنحترمك وما كنبغيش نبدا نعايرك بشي حوايج اللي كنتي كديريهم ليا وخارجين في بنتك، واخا بنتك ما لها والو، عارفه بان بنتك راجلها كان كيعطيها قتله العصا وديما كتجي تخبيها هنايا عينها. راه نقول لك واحد الحاجة. بلاتي بلاتي، شي داكشي اللي تديروا ليا راه كيخرج في اختك، راه اختك مكرفسه في عيشه، وترجل مرة واحدة في حياتك، راه اختك مكرفسه، راه كيبيتها بقتله وين يصبحها بقتله، واش هادشي كذوب؟ وانت ما ضرباتكش النفس على بنتك، انا بقات فيا بنتك، راه اختك مكرفسه. اش كتقول هادي؟ كان واحد النهار ضربه ملي كان لا ماشي واحد النهار، عزيز صنت لي، انا ما نكذبش عليك، انوار مكرفس على اختك يوميا، مكرفسها ديما، مصيفطه باكية ديما، مصيفطه عينها زرقين، وانت هادشي يلاه كاين وحابسها على الدار. اش نقول لك، راه غتقتلني عصا انا جيت نقول وتصنت ليا دابا. المهم الخلاصة ديال هادشي كامل هي الصراحة الوالدة بالرجوله، راه كما تودين تود، هادشي اللي كنا دايرين لهاد السيدة وصافي. جاب الله اللي يديرو الخشان. الله يرضي عليك، الا ما ديري لنا شي مشروع. دابا غادي نديرو مشروع غنخدمو فيه كاملين، راجل اختك واختك وانا وانت، ولكن كلشي غيبقى في يديا. كنتي يا ولد الناس غتقبل على هادشي مرحبا، ما كنتيش راه الباب اللي جابني النهار الاول يخرجني. صافي. وبنتي حتى هي ديري لها شي سبا. بنت اش من السبا تاتيا؟ صافي. علاش غنبداو نحكوا لعباد الله؟ نديرو شي حاجة اللي غنستافدوا منها كاملين ويستافد منها المجتمع، وغنديرو دويره نسكنوا فيها كاملين. انت بنتي غتجي تسكن معانا. الوالدة مسكينه بنتي باقا بزاف على كتجي الخبيه ذنوبي ما هو الاخر. لا صافي دابا صافي، حنا بغينا نبداو حياة جديدة. نكرفس على هذا نبداو الهضرة، غنبداو حياة جديدة وساقلين. صافي صافي اختي صافي، الله يحفظك. هبطي كوارك شوية خالتي، ما تبوسي ليا ما نبوسك على وجه بنتك، حتى انا ما درتينيش انا بنتك على وجه بنتك. صافي صافي صافي، المسامح كريم. هذيك هذه الضحكة كنعرفوا انا وكوبي.